أقول يا ثقل دم الفلسفة لو صارت الدعوة عتب، ويا ثقل دم اللي عاتب كل نفس الرايقة. البارحة يا الفلسفة شبيت وحرقت الحطب، واليوم نفس البارحة مما حصل متضايقة. أنا أعرف إن الحكي من فضة وفي الصمت الذهب، لكن ذوقي لخبط الحكمة وخان الذايقة. أثر العتب والنقد في سلم الهوى قلة أدب، والنصح في شرع الغرام اليوم أكبر عايقة. حدثني الغيرة على نقد يغلف هالغضب، أحيان تاجي لايقة وأحيان ما هي بلايقة. ما كنت أبيها تقول لو سلمت حامض يا عنب، ولا أبيها تطلق الخفاق من وثايقة. لكنها ما قصرت، شدت على شعير الكتب، وشعير لا منه هدر مع الطاوع سايقة. سلام. يا سلام. يا سلام.